خوتي السلام عليكم. انا جيت بغيت نوضح على قبل هذاك الفيديو ديال هذاك خونا ديال رابح اللي قال لك لا الناس تهموني، انا كنت في كباري، انا ما كنت والو، بغاو غير يظلموني ويكذبوني وهادي وهادي. المهم انا نجيكم من الاخر. هذاك النهار كنا حنا خمسة الدراري، كاع الدراري ديال الوينرز كيعرفوهم. كنت انا عبد الله ما قلت انا، كان معايا واحد الدري بالاسيو، كان معايا الروبيو، كان واحد الدري عادل ود كبور، وكان معنا زاكروس، وكان معنا الشيفور واحد مصري. دخلنا سيدي كباري لقينا لك رابح كيشطح، خضروف كيتكيف الكارو بالخضر. اخوتي ما عليه، ما عنده حتى علاقة في هادشي، بالخضر جالس. المهم ما داك ما عنده حتى علاقه. حنا كنهضروا على لعابه professionnels ديال الوداد، خسر بربعه وزيدها من الفوق داخل كباري وكيلح في الفلوس. وانا درت لهم فيديو ملي شافونا بعدهم déjà عطيناهم العصا، ضربنا معاهم، خرجونا الفيادره كاملين. انا كنت داير فيديو معاهم، بداو كيطلبوا فينا ويزاوقوها العار، غتخرجوا علينا هادي، ال carrière ديالنا غتمشي، كلشي غادي يمشي. قلنا نتضامنوا معاهم ونحيدوا هذا الفيديو وبلا مشاكل بلا صداع. ولاني ملي جيت واشتدخين انه بحال كذبنا، انا هاد السيد هذا غنتحداه، هاد رابح هذا، واللي كيعرفوا فين كاين ولا فين كيسكن يجي ونتحداه قدامكم. انا اللي درت ليه الفيديو، وهو الوحيد اللي بقى كيبكي عليا. تمحيت الفيديو، قلبت التليفون تمحى. دابا انا غادي لدرب غلف على قبلو، غنشوف اي هاكر، اي واحد، واللي كي الدراري اللي كيعرف شي واحد كيجبد الفيديوهات من ديال هذا الشيء، الله يرحم الوالدين. ها هو فيسبوك ديالي، يصيفط ليا يجبد لينا الفيديو باش نوريوه ونشوفوا شكون اللي كيكذب، واش حنا ولا هوايا. حنا خاص دمنا كتجري فيه الوداد، يجي واحد كيضرب الطاسه ويشبعان هادي ويقول لك لا الناس كيكذبوا عليا، لا الجمهور هادي. حنا نحطو قال لك شبع الكذاب حتى لباب الدار. الدراري اي واحد كيعرف شي واحد كيجبد الفيديوهات، مع محينا الفيديوهات عياو ما يطلبوا فينا، والله العظيم الا كانوا كيبكيو باش نحيو الفيديوهات. اقسم بالله لا عطيتهم انا التليفون تمحاو الفيديو باش يتهناو. حنا خفنا من الشوعه ومن الفضيحة. دابا اللي كيعرف شي واحد كيجبد الفيديوهات، انا لقيت واحد l'application لاني ما جبداتش لي الفيديو، جبدات لي غير التصويره ما بينش هو كتبان ليا شجرة، حيت مع صورناهم في الظلام. اللي كيعرف شي واحد يتصل زعما يصيفط لي في فيسبوك، وانا دابا غادي لدرب غلف، لا لقيتو راه غنلوحو لكم دابا ان شاء الله. والسلام عليكم.